معاكم المتخرج يلا قولوا لي مبروك. افتكيت من ام الجامعه بعد ما كنت مخنوق، صرت حر طليق الان رجعت لي الروح، كنت قرفان وعايف حالي ماكل منها خازوق. يلعن ام الفله مو مصدق خلص دراسه، ماشي الهم الدكتور لو فكر يحطني براسه، ولا اهتم لاي درجه ولا احس بانتكاسه من كثر مشركم. صار الدكتور يحط براسك وانت في الثانويه. ترى اني مبسوط ابغى اسافر لي اجازه، ما بشيل هم اي مشروع ولا اسوي بريزنتيشن، بقضي حياتي كذا نوم واكل وبلاي ستيشن، ولا يجيني نذر حرمان واروح اترجى في الدكتور كذا، حياتي زي اللز يلا هاتوا دز اللوكيشن. استلمت وثقت التخرج بعد جهد وعناء، بعد ما رحت وجيت وطلعت ورجعت وكملت الاوراق، قال لي وقع انك جيت واكتب اسمك يلا الان، مو مصدق حالي متخرج، باركولي يا جدعان. الف مبروك يا رب وتربى ويسكت عليك. مجتمعنا عاهراته ومخانية، كرمكم الله هيضونا وهضنا، ما اقول هذول سبب ندرته الغيث، لكن نقول انهم سبايا ثواني بعد مشتاق.